الله يبارك، femelle بال doublé rouge، بسم الله ما شاء الله. تشوفوا خوتنا، هاي femelle هابطة من major dégradé، خارجة من ال super panaché خوتنا. فيها هاي تبان un petit fifi، fifi صغيرة خاوتنا. هذه خارجة من ال super panaché، باباها tête aigle ويماها scarbaté panaché خاوتنا. bague 25 تاع العام، اللهم بارك. شوف تقول mâle، بسم الله ما شاء الله. شوف الحمورية، شوف كلش تقول mâle، الله يبارك. mais هذه femelle خاوتنا، هذه femelle خاوتنا. المهم كما قلت لكم هذه خارجة من ال super panaché، ال doublé rouge، الله يبارك، و petit fifi كما راكم تشوفوا. هاي petit fifi صغيرة، هاي خاوتنا. اللي مهتم يتصل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.